الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكايد إلا هو وما مراد المشتاقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو العباد كلهم فقراء لا قوي إلا هو والناس كلهم ضعفاء لا غني إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو ومن يعلم السر والجهر لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو أيوب في شدة المرض حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في كعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو وأشهد أن لا إله إلا هو الحي لا إله إلا هو وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فيا أيها الناس إنما الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية حاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والميزان دقيق والصراط عديل والقيامة قريبا والحاكم رب جليل يقول آدم صفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول شفينا ونبينا محمد رسول الله أمتي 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 ويقول الجبار جل جلاله عبادي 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 لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.